درود توسی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء وانت الآخر فلیس بعدک شیء وانت الظاہر فلیس فوقک شیء وانت الباطن فلیس دونک شیء وانت العزیز الحکیم یا کائنا قبل کل شیء ویا باقیا بعد فناء کل شیء یا من هو اقرب الی من حبل الورید یا من هو فعال لما یرید یا من یحول بین المرء وقلبه یا من هو بالمنظر الاعلی وبالافق المبین یا من لیس کمثلہ شیء وهو السمیع العلیم یا من هو على كل شيء قدیر اقض حاجاتی بحق محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔ اللہم صل وسلم وزد وبارک علی النبی الأمی العربی القرشی المدنی الابتہی التہامی السید البحی السراج المضی الکوكب الدری صاحب الوقار والسکینہ المدفون بأرض مدینہ العبد المؤید والرسول المسدد المصطفى الامجد المحمود الاحمد حبیب الہ العالمین وخاتم النبیین وسید المرسلین وشفیع المذنبین ورحمت للعالمین ابی القاسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ والصلاة والسلام علیک وعلی آلک یا ابا القاسم یا رسول اللہ یا امام الرحمہ یا شفیع الامہ یا کاشف الغمہ یا حجت اللہ علی خلقی یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی السید المطہر والامام المظفر والشجاع الغضنفر ابی شبیر وشبر قاسم طوبى وسقر الانزع البتین الاشرف المکین الاشجع المتین العارف المبین الناصر المعین ولی الدین الوالی الولی السید الرضی الامام الوسیع الحاکم بالنص الجلی المخلص الصفی المدفون بالغر لیس بنی غالب مظہر العجائب ومظہر الغرائب ومفرق الکتائب والشہاب الثاقب والحزبر السالب ونقطة دائرة المطالب اسد اللہ الغالب غالب کل غالب ومطلوب کل طالب صاحب المفاخر والمناقب امام المشارق والمغارب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب مولانا ومولى الثقلين الامام بالحق والامیر المطلق ابی الحسنین امیر المؤمنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ الصلاة والسلام علیک وعلی آلک یا ابا الحسنین یا امیر المؤمنین یا علی بن ابی طالب یا اخ الرسول یا زوج البتول یا ابا السبتین یا حجت اللہ علی خلقی یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ۔ اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی السیدۃ الجلیلہ الجمیلۃ المعصومۃ المظلومہ الکریمۃ النبیلۃ المکروبہ العلیلۃ ذات الاحضان الطویلۃ فی المدۃ القلیلہ الرضیۃ الحلیمہ العفیفۃ السلیمہ المجہولۃ قدرا والمخفیہ قبرا المدفونۃ سرا والمغضوبۃ جہرا
سیدۃ النساء الانسیۃ الحوراء ام الائمۃ النقباء النجباء بنت خیر الانبیاء الطاہرۃ المطہرہ البتول العذراء فاطمۃ التقیۃ النقیہ الزہراء صلوات اللہ وسلامہ علیہا الصلاۃ والسلام علیک وعلی ذریتک یا فاطمۃ الزہراء یا بنت محمد رسول اللہ ایتھا البتول یا قرۃ عین الرسول یا بضعۃ النبی یا ام السبتین یا حجۃ اللہ علی خلقی یا سیدتنا و مولاتنا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہۃ عند اللہ اشفعی لنا عند اللہ بحقک وبحق بعلک وبحق ذریتک الطاہرین اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی السید المجتبی والامام المرتجی سبط المصطفی وابن المرتضی علم الہدی العالم الرفیع ذی الحسب المنی والفضل الجمیع الشفیع ابن الشفیع المقتول بالسم النقی المدفون بأرض البقیع العالم بالفرائض والسنن صاحب الجود والمنن کاشف الضر والبلوى والمحن ما ظہر منها وما بطن الذي عجز عن عد مداعه لسان اللسن الامام المؤتمن والمسموم الممتحن الامام بالحق ابی محمد الحسن صلوات اللہ وسلامہ علیہ الصلاۃ والسلام والسلام علیک یا ابا محمد یا حسن ابن علی ایہا المجتبی یا ابن رسول اللہ یا ابن امیر المؤمنین یا ابن فاطمۃ الزہراء یا سید شباب اہل الجنہ یا حجۃ اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی السید الزاہد والامام العابد الراکع الساجد ولی الملک الماجد وقتیل الکافر الجاحد زین المنابر والمساجد صاحب المحنت والکرب والبلا المدفون بأرض کربلا سبت رسول الثقلین ونور العینین مولانا ومولا الکونین الامام بالحق ابی عبداللہ الحسین صلوات اللہ وسلامہ علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا ابا عبداللہ الحسین یا حسین ابن علی ایہا الشہید المظلوم یا ابن رسول اللہ یا ابن امیر المؤمنین یا ابن فاطمۃ الزہراء یا سید شباب اہل الجنہ یا حجۃ اللہ علی خلق یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ اللہم صلی وسلم وزد وبارک علی ابی الائمۃ وسراج الامہ وکاشف الغمہ ومحی السنہ وسنی الحمہ ورفیع الرتبہ وانیس القربہ وصاحب الندبۃ المدفون بأرض طیبہ المبرئ من کل شر وشین وافضل المجاہدین واکمل الشاکرین والحامدین شمس نہار للمستغفرین وقمر لیلۃ المتحجدین الامام بالحق زین العابدین ابی محمد علی بن الحسین صلوات اللہ وسلامہ علیہم الصلاۃ والسلام علیک یا ابا محمد یا علی بن الحسین یا زین العابدین ایہا السجاد یا ابن رسول اللہ یا ابن امیر المؤمنین یا حجۃ اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا
وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على قمر الأقمار ونور الأنوار وقائد الأخيار وسيد الأبرار الطهر الطاهر والنجم الزاهر والبدر الباهر والبحر الزاخر والدر الفاخر والملقب بالباقر السيد الوجي الإمام النبي المدفون عند جده وأبي الحبر الملي عند العدو والولي الإمام بالحق الأزلي أبي جعفر محمد بن علي صلوات الله وسلامه عليهما. الصلاة والسلام عليك يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها الباقر يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الصادق الصديق العالم الوثيق الحليم الشفيق الهادي إلى الطريق الساقي شيعته من الرحيق ومبلغ أعدائي إلى الحريق صاحب الشرف الرفيع ذي الحسب المني والفضل الجميع الشفي ابن الشفي المدفون بأرض البقي المحذب المؤيد الممجد الأمجد الإمام بالحق أبي عبد الله جعفر بن محمد صلوات الله وسلامه عليهما. الصلاة والسلام عليك يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد الكريم والإمام الحليم والسميع الكليم الصابر الكظيم صاحب العسكر والجيش المدفون بمقابر قريش صاحب الشرف الأنور والمجد الأزهر والجبين الأزهر والنور الأبهر الإمام بالحق أبي إبراهيم موسى بن جعفر صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا إبراهيم يا موسى بن جعفر أيها الكاظم أيها العبد الصالح يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد المعصوم والإمام المظلوم الشهيد المسموم والغريب المغموم والقتيل المحروم العالم بالعلم المكتوم البدر في النجوم وشمس الشموس وأنيس النفوس المدفون بأرض توس الرزي المرتضى المجتبى المقتدى الراضي بالقدر والقضاء الإمام بالحق أبي الحسن علي بن موسى الرضا صلوات الله وسلامه عليه. الصلاة والسلام عليك يا أبا الحسن يا علي بن موسى الرضا أيها الرضا يا ابن رسول الله
یا ابن امیر المؤمنین یا حجت اللہ علی خلقہ یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على السيد العادل العالم العابد الفاضل الكامل الباذل الأجود الجواد العارف بأسرار المبدع والمعاد ولكل قوم حاد مناص المحبين يوم ينادي المناد المذكور في الهداية والإرشاد المدفون بأرض بغداد السيد العربي والإمام الأحمدي والنور المحمدي الملقب بالتقي الإمام بالحق أبي جعفر محمد بن علي صلوات الله وسلامه عليهما الصلاة والسلام عليك يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا ابن أمير المؤمنين يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله بحقك وبحق جدك وبحق آبائك الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الإمامين الحمامين التمامين السيدين السندين الفاضلين الكاملين الباذلين العادلين العالمين العاملين الأورعين الأزهرين الأطهرين الشمسين القمرين الكوكبين النورين النيرين الأسعدين وارث المشعرين وأهلي الحرمين كهفي التقى غوث الورى بدر الدجى تعود النحى علمي الحدى المدفونين بسر من رأى كاشف البلوى والمحن صاحب الجود والمنن الإمامين بالحق أبي الحسن علي بن محمد النقي وأبي محمد الحسن بن علي العسكري صلوات الله وسلامه عليهما الصلاة والسلام عليكم يا أبا الحسن ويا أبا محمد ويا علي بن محمد ويا حسن بن علي أيها النقي الهادي وأيها الزكي العسكري يا ابن رسول الله يا بني أمير المؤمنين يا حجة الله على الخلق أجمعين يا سيدينا ومولينا إن توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بكما إلى الله وقدمناكما بين يدي حاجاتنا في الدنيا والآخرة يا وجيحين عند الله اشفع لنا عند الله بحقكما وبحق جدكما وبحق آبائكما الطاهرين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والإسمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التقوية والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية القائم بالحق والداعي إلى الصدق المطلق كلمة الله وأمان الله وحجة الله القائم بأمر الله المقسط لدين الله الغالب بأمر الله والذاب عن حرم الله إمام السر والعلن دافع الكرب والمحن صاحب الجود والمنن الإمام بالحق أبي القاسم محمد بن الحسن صاحب العصر والزمان وخليفة الرحمن ومظهر الإيمان وقاطع البرهان وشريك القرآن وسيد الإنس والجان صلوات الله وسلامه عليه وعليهما أجمعين. الصلاة والسلام عليك يا وصي الحسن والخلف الصالح
یا امام زماننا ایہا القائم المنتظر المہدی یا ابن رسول اللہ یا ابن امیر المؤمنین یا امام المسلمین یا حجت اللہ علی الخلائق اجمعین یا سیدنا و مولانا انا توجہنا واستشفعنا وتوسلنا بک الی اللہ وقدمناک بین یدی حاجاتنا فی الدنیا والآخرہ یا وجیہا عند اللہ اشفع لنا عند اللہ عز وجل بحقک و بحق جدک و بحق آبائک الطاہرین.